مرحبا، سنتعلم في درس اليوم طريقة تعديل مقطع فيديو عن طريق برنامج الفوتوشوب. في البداية سنقوم بفتح مقطع الفيديو عن طريق برنامج الفوتوشوب، وكما نلاحظ سيتم فتحه عن طريق التايم لاين. لنقوم الآن ببعض التعديلات. سأقوم بفتح صورة عن طريق برنامج الفوتوشوب لإضافتها إلى مقطع الفيديو. نقوم بسحب الصورة إلى مقطع الفيديو مباشرة. لاحظوا كيف تضاف إلى التايم لاين في نهاية المقطع. بإمكاننا التحكم بقياس الصورة عن طريق الاختصار Ctrl+T وتعديل حجمها. بإمكاننا إضافة فواصل كما هي برامج المونتاج المعتادة، مثلا With Black، لنحصل على هذا الدخول بين مقطع الفيديو والصورة. أيضا بإمكاننا إضافة اللوجو الخاص بنا. سأقوم بإضافة New Group، ثم أقوم بفتح اللوجو. بعد استيراد اللوجو سنقوم بجعله ممتدا على طول مقطع الفيديو، ثم نقوم عن طريق الاختصار Ctrl+T بالتحكم بقياسه. لاحظوا كيف أمكننا إضافة هذا اللوجو إلى جميع المقطع. لحفظ مقطع الفيديو نقوم باختيار القائمة فايل Export Render Video. من هنا بإمكاننا إضافة اسم مقطع الفيديو وتصديره من جديد.